جلس ما يقرب من 200 شخص على عرش الإمبراطورية الرومانية، كان بعضهم جيدا جدا وكان بعضهم سيئا للغاية، ومع ذلك كان معظمهم يمكن نسيانه مع فترات حكم قصيرة لم تحقق شيئا ملحوظا، ولكن كان بعضهم لديه أكثر العهود شهرة وتأثيرا كإمبراطور. وعلى الرغم من أن يوليوس قيصر كان يحمل لقب إمبراطور، إلا أنه كان في ذلك الوقت لقبا عسكريا ولم يكن يعني نفس الشيء مثل فهمنا الحديث للإمبراطور. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أهم أباطرة وحكام الإمبراطورية الرومانية. 10 أغسطس. ولد أغسطس قيصر عام 63 قبل الميلاد، وشهد عهده الانتقال بين الجمهورية الرومانية التي استمرت لما يقرب من 500 عام وبداية الإمبراطورية. كان ابن شقيق يوليوس قيصر وكذلك ابنه بالتبني ووريثه. بعد اغتيال قيصر تحالف أغسطس مع 2 من حلفاء عمه السابقين، مارك أنتوني وماركوس ليبيدوس، وشكلوا الثلاثي الثاني لهزيمة أعدائهم، والذي تم إنجازه في معركة فيليبي عام 42 قبل الميلاد. بعد ذلك حكم كل من أعضاء الثلاثي الثلاثة أجزاء مختلفة من الإمبراطورية، لكن طموحاتهم أعاقت طريق التعاون المتناغم، وسرعان ما قاتل بعضهم البعض من أجل السلطة العليا. جاء أغسطس على القمة وأصبح أول إمبراطور لروما، على الرغم من أنه لم يستخدم هذا اللقب أبدا، وكان يتوهم بالديمقراطية، على الرغم من أنه في النهاية كان يتحكم في جميع الجوانب الحكومية. إذا تبين أن أغسطس كان حاكما غير فعال، فربما تكون الإمبراطورية قد انتهت بمجرد أن بدأت واستعادت الجمهورية، ولكن هذا لم يكن صحيحا. حكم أغسطس لأكثر من 40 عاما، وهو الوقت الذي ضاعف خلاله حجم الإمبراطورية تقريبا من خلال التوسع العسكري. أسس الحرس الإمبراطوري وأجرى إصلاحات اجتماعية جديدة، وشرع في العديد من مشاريع البناء. لقد فعل أكثر بكثير مما يمكننا تغطيته في هذا المدخل القصير، لكنه بالتأكيد وضع الإمبراطورية الرومانية على طريق الهيمنة، وبدأ فترة من القوة والازدهار المعروفة باسم باكس رومانا. 9 نيرو. يعتبر نيرو هو الإمبراطور الخامس. نيرو هو اسم مرتبط بالفجور والاستبداد. صعد إلى العرش في عام 54 بعد الميلاد بفضل مكائد والدته، وخلال الجزء الأول من حكمه الذي دام 13 عاما كان قانعا بالجلوس والاستمتاع برذائله، بينما كان بعض الأشخاص الآخرين مسؤولون بالفعل عن الإمبراطورية. انتهى هذا عندما بدأ نيرو بالخوف من أن والدته ربما تتآمر ضده وتعتزم استبداله بربيبها بريتانيوكوس. قتلهم نيرون مع مجموعة من الأشخاص الآخرين، وكان هذا بمثابة بداية حكمه كطاغية قاتل. كان الحدث الأكثر شهرة الذي حدث في عهد نيرون هو حريق روما العظيم عام 64 بعد الميلاد. خلافا للمثل الشائع، لم يعزف نيرو بينما كانت روما تحترق، على الرغم من اتهام المؤرخين الرومان بإشعال النار لإفساح المجال لبناء قصره الجديد دوموس أوريا. شيء واحد فعله هو إلقاء اللوم على النار على المسيحيين واضطهادهم. في النهاية جعل نيرو نفسه عدوا للجميع، وانتحر في عام 68 بعد الميلاد، لأنه ربما كان سيقتل على أي حال. لكن وفاته كانت بمثابة نهاية لسلالة جوليو كلوديان، أول سلالة إمبراطورية في روما. لكن هل يمكن للإمبراطورية أن تعيش بعد ذلك؟ تسبب موت نيرون في اندلاع حرب أهلية، ولكن في النهاية صمدت الإمبراطورية، ويرجع الفضل في ذلك بشكل أساسي إلى رجل واحد، وكان اسمه فيسبسيان. 8 فيسبسيان. كان عام 69 بعد الميلاد وقتا مضطربا للإمبراطورية الرومانية. بعد وفاة نيرون ونهاية سلالته كان هناك فراغ قوة حارب العديد من الرجال لملئه. أصبح هذا الحدث معروفا باسم عام الأباطرة الأربعة، وكما يوحي اسمه فقد شهد 4 رجال يتولون بسرعة اللقب الإمبراطوري على التوالي. عندما بدأ العام كان غالبا إمبراطورا، قتل على يد الحرس الإمبراطوري في يناير، وحل محله
له أوتو المعترف به كإمبراطور جديد من قبل مجلس الشيوخ. ومع ذلك كان عليه أن يتعامل مع فيتليوس الذي تم إعلان الحاكم الجديد من قبل قواته، وكان يسير إلى روما مع جيش للمطالبة بالعرش. فاز فيتليوس في إبريل وأصبح الإمبراطور الجديد بينما انتحر أوتو. في هذه الأثناء على أطراف الإمبراطورية كان فيسبسيان الذي كان قائدا عسكريا معروفا ومحترما مشغولا بالقتال في الحرب اليهودية الرومانية الأولى. كما هو الحال مع فيتليوس، أعلنت قوات الموالية في اليهودية فيسبسيان إمبراطورا جديدا، ونظرا لكونه بعيدا فقد استغرق الأمر وقتا أطول للوصول إلى روما، لكنه فعل ذلك في أكتوبر. قتل فيتليوس، وفي ديسمبر أعلن فيسبسيان إمبراطورا جديدا لروما. استمر فيسبسيان في الحكم لما يقرب من 10 سنوات، حيث أسس سلالة فليفيان، مما لا شك فيه أن أكبر إنجازاته كان تحقيق بعض الاستقرار الذي تشتد الحاجة إليه للإمبراطورية ومنعها من الانهيار التام. وعلى سبيل المكافأة كان فيسبسيان أيضا هو الشخص الذي بدأ البناء في أشهر معالم روما الكوليسيوم، على الرغم من الانتهاء منه في عهد ابنه تيتوس. 7. تراجان. نحن ننتقل بالفعل إلى سلالة روما الثالثة، التي يمكن القول أيضا أنها الأفضل، والمعروفة باسم سلالة نيرفا أنطونيون. احتوت على ما يسمى ب5 أباطرة صالحين، وهو الاسم الذي يشير إلى الحكام ال5 الأوائل من هذه الأسرة الحاكمة الذين ترأسوا روما فترة من الثراء والقوة. الأول كان نيرفا، لكننا سنركز على الثاني من ال5 أباطرة وهو تراجان. لقد كان جنديا إمبراطورا ناجحا للغاية، وكان مسؤولا عن ثاني أكبر توسع عسكري للإمبراطورية بعد توسع أغسطس نفسه. في عهد تراجان أصبحت الإمبراطورية الرومانية أكبر من أي وقت مضى، بعد أن ضمت النبطية وداقية وأرمينيا وأجزاء من بلاد ما بين النهرين، وتحولت جميعها إلى مقاطعات رومانية جديدة. حكم تراجان ما يقرب من 20 عاما، وتوفي في عام 117 بعد الميلاد بعد مرضه أثناء الحملة. حتى يومنا هذا عادة ما يتم ذكر تراجان في نفس الوقت مثل أغسطس عند الحديث عن أفضل الحكام الذين عرفتهم روما على الإطلاق، حتى أن البعض وضع تراجان على قاعدة واحدة فوق الإمبراطور الأول. 6. هادريان. الإمبراطور الوحيد في قائمتنا الذي خلف الإدخال السابق كان هادريان وريث تراجان، والثالث من 5 أباطرة جيدين. كما قضى فترة حكم طويلة تزيد عن 20 عاما، وقضى معظم ذلك الوقت في بناء إمبراطوريته وإصلاحها وتقويتها. كان حكم هادريان في تناقض صارخ مع حكم سلفه، فلم يكن لديه أي طموحات توسعية تقريبا، بل إنه تخلى عن معظم الأراضي الجديدة التي أمضى تراجان حياته كلها في احتلالها. عادة ما تكون خسارة الأراضي علامة على وجود حاكم فقير، وكان هادريان يعلم أن هذه الخطوة كانت محفوفة بالمخاطر بشكل لا يصدق وستكسبه أعداء، لكنه كان برغماتيا. أدرك هادريان أن روما ببساطة لم يكن لديها الجنود اللازمين للاحتفاظ بجميع المقاطعات الجديدة، ومحاولة القيام بذلك لن تؤدي إلا إلى زيادة مواردها، لدرجة أنهم يخاطرون بإثارة الثورات في جميع أنحاء الإمبراطورية بأكملها. كان هادريان راضيا ببساطة عن تحسين الإمبراطورية الرومانية من الداخل بدلا من توسيعها، وربما قام بسن المزيد من مشاريع البناء أكثر من أي إمبراطور آخر. ونحن لا نعني فقط المشاريع الكبيرة مثل جدار هادريان، على سبيل المثال بناء الهياكل الأساسية مثل الحصون والحاميات ودور الحمامات والمعابد. ولم يكن حكمه مثيرا بشكل خاص، ولكنه كان بالضبط ما احتاجته الإمبراطورية لموازنة عهد تراجان التوسعي السابق. تبع هادريان آخر 2 من الأباطرة ال5 الطيبين، أنطونيوس بيوس وماركوس أوريليوس. هم أيضا لديهم فترات حكم طويلة، وكانوا أكثر اهتماما بالمسائل الإدارية والاجتماعية بدلا من المسائل العسكرية. وقد حكم ال3 منهم لأكثر من 60 عاما من الاستقرار والازدهار النسبي، لكن كل ذلك ذهب بعيدا لأنهم تبعهم كومودوسون. 5. كومودوسون.
كان كومودوس له تأثير كبير على تاريخ روما. يعتبر عهده علامة على نهاية باكس رومانا، وهو نهاية العصر الذهبي الروماني. كان ابن ماركوس أوريليوس أصبح إمبراطورا في عام 176 بعد الميلاد، في البداية كحاكم مشارك مع والده، ثم ذهب منفردا في عام 180 عندما توفي أوريليوس. في البداية كان كومودوس ببساطة غير كفء، فقد كان يفضل قضاء وقته في إقامة الحفلات الفخمة في قصره على أداء واجباته كإمبراطور. بعد فترة وجيزة فقد معظم الجنرالات وأعضاء مجلس الشيوخ الموثوق بهم من والده سلطتهم ونفوذهم، وتم استبدالهم بحاشية كومودوس المتملق، وهم الرجال الذين تلاعبوا بسهولة بالإمبراطور الشاب الأحمق من أجل جعل أنفسهم أغنياء وأقوياء قدر الإمكان. لكن مع مرور الوقت تحول كومودوس إلى طاغية قاتل، لقد كان هدفا للعديد من المؤامرات واستمر في النجاة منها، ولكن مع كل منها أصبح مغرورا أكثر بجنون العظمة والتعطش للدماء. لقد أعدم معظم الأشخاص من حوله لأنه لم يكن يعرف بمن يثق. في النهاية نفذ حظه واغتيل كومودوس في 31 من ديسمبر عام 192 ميلادية. لم يكن لديه ورثة، لذا فقد أنهى موته سلالة نيرفا أنطونيون، وأطلق حربا أهلية جديدة أسوأ من تلك التي سببها زوال نيرون. كما قال كاسيوس ديو، تسبب كومودوس في انحدار الإمبراطورية الرومانية من مملكة من الذهب إلى مملكة من الحديد والصدأ. 4. أوريليان. ننتقل إلى عام 235 بعد الميلاد، وهو العام الذي شهد بداية واحدة من أكثر الأوقات اضطرابا في روما، وهي فترة من عدم الاستقرار الكبير استمرت لمدة 50 عاما، وكادت تؤدي إلى نهاية الإمبراطورية والتي عرفت بأزمة القرن الثالث. كانت هناك عدة عوامل تسببت في هذا الوضع. داخليا لم تكن روما ببساطة قوية أو غنية كما كانت في السابق. دمرت طاعون الإمبراطورية في القرن الثاني، وسرعان ما ستواجه إمبراطورية أخرى بين عامين 249 و 262 ميلادية. ترك هذا الاقتصاد والجيش في حالة يرثى لها، حيث اضطرت سلالة سفريان السابقة إلى خفض قيمة عملتها عدة مرات. وخارجيا كان على روما أن تتعامل مع العديد من الغزوات البربرية، وخاصة من القبائل الجرمانية، ولم يكن لديها ببساطة الجنود، بينما تقوم في نفس الوقت بإخماد جميع الثورات التي كانت تظهر في جميع أنحاء الإمبراطورية نتيجة للمرض والمجاعة والفقر. وقد تسببت وفاة سيفيروس ألكسندر عام 235، والتي أنهت سلالته أيضا في اندلاع حرب أهلية حول من سيصبح الحاكم الجديد. أدى ذلك إلى عام الأباطرة الستة في عام 238 بعد الميلاد، مما يعني أن 6 رجال حاولوا المطالبة بالعرش في عام واحد. لم يكن الأمر يتعلق بكل هذه المشاكل التي أدت في النهاية إلى انهيار الإمبراطورية، وقد بدأت بالفعل بحلول عام 268 ميلادية. انفصلت قطعة كبيرة من الإمبراطورية الرومانية وذهبتا بمفردهما، وإلى الغرب كان لدينا إمبراطورية الغال، والتي تضمنت المقاطعات الموجودة في العصر الحديث، فرنسا وبريطانيا وألمانيا وأسبانيا. وإلى الشرق كانت هناك إمبراطورية بالمارين المكونة من ولايتي مصر وسوريا، وهذا هو المكان الذي جاء فيه أوريليان، وأصبح إمبراطورا رومانيا في عام 270 ميلادية، وحقق عددا كبيرا من الانتصارات العسكرية التي لم تستعيد المقاطعات الرومانية السابقة فحسب، بل تمكنت أيضا من صد القبائل الجرمانية الغازية. لهذا تم منح أوريليان لقب مرمم العالم، وقد تم اغتيال أوريليان بعد فترة حكم قصيرة دامت 5 سنوات، لذلك لم يكن لديه الوقت لإنهاء الأزمة بشكل دائم. 3. ديوكليتيانوس. بعد وفاة أوريليان استؤنفت ممارسة العهود القصيرة غير المستقرة. تولى ديوكليتيانوس العرش في عام 284، ومع ذلك كان هذا الوقت لا يزال لضم 6 أباطرة آخرين بينهم. ولكن بعد ذلك تغيرت الأمور أخيرا مع ديوكليتيانوس الذي حكم طويلا لأكثر من 20 عاما، ووضع حدا لأزمة القرن الثالث. وعلى الرغم من كونه رجلا عسكريا، فقد أجرى ديوكليتيانوس إصلاحات في كل جانب من جوانب
جوانب الحكومة الرومانية، حتى أنه استمر في بعض السياسات التي أراد أوريليان في الأصل تثبيتها. ومع ذلك كان أكبر ابتكار هو تطبيق نظام حكم جديد أطلق عليه اسم الحكومة الرباعية، وكانوا أباطرة مشاركين بلقب أغسطس، لكن كل منهم عين أيضا إمبراطورا صغيرا مشاركا مع لقب أقل من قيصر، والذي سيشارك أيضا في الحكم. كان الهدف الرئيسي هنا هو ضمان انتقال أكثر سلاسة للسلطة عندما يموت أغسطس أو يتنازل عن العرش. لم يدم النظام الرباعي طويلا، لكنه كشف عن خطوة واحدة كانت ضرورية لإنقاذ الإمبراطورية، وهي تقسيم الإمبراطورية الرومانية إلى نصفين شرقي وغربي، مع حكم كل جانب بواسطة إمبراطور مختلف. بشكل عام من الصعب تحديد ما إذا كان ديوكليديانوس إمبراطورا جيدا أم لا، فنظامه الرباعي لم يعمل بشكل جيد. 2. قسنطينة. السبب في فشل النظام الرباعي لديوكليديانوس هو أنه كان يعتمد على أن يكون كل حاكم مشارك سعيدا بدوره، وفي الحياة الواقعية كانت الطموحات تقف في طريقه. بعد تنازل مكسيميان عن العرش، تولى ابنه قيصر قسطنطينوس منصب أغسطس، ولكن عندما توفي فجأة بعد عام واحد من حكمه، اندلعت حرب أهلية جديدة بين العديد من المتنافسين، وفاز بالحرب في النهاية ابن قسطنطين، الذي أصبح أحد آخر الحكام العظماء الحقيقيين للإمبراطورية الرومانية. ينظر إلى عهده أحيانا على أنه نقطة انتقال بين الإمبراطورية الرومانية القديمة وعصر القرون الوسطى، وقد أحدث قسطنطين العديد من التغيرات التي غيرت اتجاه التاريخ الروماني. وعلى وجه الخصوص كان قسطنطين أول إمبراطور روماني اعتنق المسيحية، مما جعلها الدين الجديد للإمبراطورية ونشرها في جميع أنحاء أوروبا. كما أسس مدينة جديدة في موقع مستوطنة بيزنطة القديمة وأطلق عليها اسم القسطنطينية، وهذا أيضا هو السبب وراء تسمية المؤرخين للإمبراطورية الرومانية الشرقية لاحقا باسم الإمبراطورية البيزنطية. وستصبح القسطنطينية المقر الجديد للسلطة وعاصمة الإمبراطورية الرومانية الشرقية، في حين أن روما ستصبح علامة أخرى على أن العصور القديمة قد مرت. 1. جستنيان. في القرن السادس الميلادي لم تنقسم الإمبراطورية إلى النصفين الغربي والشرقي فحسب، بل توقفت الإمبراطورية الرومانية الغربية بالفعل عن الوجود، وتم احتلالها وانقسامها إلى ممالك مختلفة. لكن العديد من الأباطرة الشرقيين ما زالوا يؤمنون بتجديد إمبراطورية الرومان. كان جستنيان واحدا منهم، واقترب أكثر من أي شخص آخر من تحويل هذه الفكرة إلى حقيقة واقعية. مع واحدة من أطول فترات الحكم في التاريخ الروماني منذ ما يقرب من 39 عاما، كان لدى جستنيان متسع من الوقت لمحاولة تفعيل طموحاته. قضى معظم فترة حكمه في حملات عسكرية ضد الإمبراطورية الساسانية والعديد من الدول الجرمانية مثل القوط الشرقيين والقوط الغربيين والوندال، الذين سيطروا على المقاطعات السابقة للإمبراطورية الرومانية الغربية. وبحلول الوقت الذي انتهى فيه، تمكن جستنيان من استعادة الكثير من الأراضي في البحر الأبيض المتوسط، بما في ذلك شمال أفريقيا ودلمتيا وأجزاء من شبه الجزيرة الأيبيرية، والأهم من ذلك إيطاليا. كان جستنيان بانيا غزير الإنتاج، وأشهر مساهماته هي آيا صوفيا، كما أنه سن قانونا جديدا يدعى قانون جستنيان، والذي شكل الأساس للعديد من الأنظمة القانونية التي جاءت بعده. في النهاية لم يحقق جستنيان جميع أهدافه، لكن عهده كان مؤثرا بدرجة كافية لدرجة أنه كان أحد القلائل الذين حصلوا على لقب آخر الرومان. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.